بداية شهر نوفمبر 2022 الجبهة الاجتماعية المغربية كتراقب ومتبع الوضع الاجتماعي في البلاد. وفي هذا الإطار هذا كان عندنا اجتماع نهار الحد 6 نوفمبر ديال الجبهة اللي وقفنا فيه على الوضع الاجتماعي في المغرب، اللي أساسا كيتميز بواحد الغلاء غير مسبوق، واحد الغلاء ديال المعيشة، واحد الارتفاع ديال الأسعار غير مسبوق بكل ما في كلمة معنى، بحيث انتم شفتوا فين وصلت الاسعار ديال المحروقات مثلا، وقيس على ذلك باقي واحد العدد ديال المواد، يعني واحد الغلاء اللي المغاربه تيكتووا به اليوم، خصوصا الطبقات الشعبيه والطبقه الوسطى. وهذا هذا الغلاء هذا ما كتوازيش شي اي اجراءات، ولكن هناك في الافق اي اجراءات اللي يمكن لها تمتص ولو غير جزء من هذا الثمن الباهظ اللي كيديوه المغاربه اليوم من الجيوب ديالهم ومن القوت اليومي ديالهم. في هذا الاطار هذا اذا الجبهه الاجتماعيه المغربيه في هذا الاجتماع ديال 6 نوفمبر خدينا قرار ديال اننا اولا غادي ندعموا كما كنا كندعموا جميع الاحتجاجات والنضالات اللي كاينه في الساحه، وعلى راسها الاحتجاجات اللي داعيه لها الكونفدراليه الديمقراطيه للشغل، الاحتجاجات العماليه اللي غتكون يوم الاحد 13 نوفمبر في المغرب كله، متفرقه في المكان ولكن موحده في الزمان. وحنا مع جميع المبادرات النضاليه في هذا الاتجاه هذا. هذا القرار الاول. القرار الثاني هو اننا اعلنا على اننا غادي ننظموا مسيره وطنيه، غتكون اما في الدار البيضاء اما في الرباط. الاجهزه ديال الجبهه غادي تحسم في هذا الامر هذا في الدار البيضاء او في الرباط، وغتحسم كذلك في التاريخ بالضبط. ولكن في جميع الاحوال خدينا القرار ديال انه هذه المسيره ستكون خلال هذا الشهر نوفمبر الجاري. اذا احنا ما نبقوش مربعين يدينا، خصوصا وانه في السياق اللي كنعيشوا فيه الان الدوله عازمه على انها تزيد تفقر الفقراء، تزيد تضرب القوه الشرائيه والقدره الشرائيه بالخصوص ديال الطبقه المتوسطه، ناهيك على الطبقات الشعبيه. وهذا الشيء هذا كيتجسد بالملموس وبشكل واضح في المقتضيات ديال قانون الماليه 2023. هذا القانون هذا اللي مع الاسف الشديد غادي يزيد يحمل الكلفه ديال واحد المجموعه ديال الاجراءات اللي باغا ديرها الدوله، غادي يحملها للطبقه الوسطى اللي ما غادي تستافد لا من ذاك الدعم المباشر، حتى على افتراض انه سيكون هناك دعم مباشر لبعض الفئات، ما غادي تستافدش من الدعم المباشر، ولكن غادي تؤدي الثمن ديال الغلاء، ماشي غير في المحروقات، ماشي غير في الغاز، بل انها غادي تؤدي الثمن في الغاز وفي جميع المواد اللي والخدمات اللي كتدور بالطاقه. فجميع الرفع والغلاء ديال المحروقات وديال الغاز وديال الدقيق، ديال لافارين، ديال الدقيق، وكذلك ديال السكر، ملي غادي ترفع الدعم على هذه المواد الاساسيه ثلاثه. هذه المواد تدخل في العديد من الانشطه ومن المواد الاخرى ومن الخدمات، الشيء اللي غادي يؤدي للغلاء، واحد الالتهاب ديال الغلاء ديال في البلاد كامله وفي جميع المواد. وهذا الشيء هذا كما قلت غادي تؤدي الثمن ديالو بالدرجه الاولى الطبقه المتوسطه اللي غتزيد تفقر. اذا في هذا الاطار هذا احنا في البلاغ ديال الجبهه، واللي مازال غادي يكون هناك كذلك غادي هذا الشيء غيورد في النداء ديال الجبهه، غادي يكون هناك نداء لما غنحددوا التاريخ والمكان ديال هذه المسيره. غادي يكون هناك نداء للمغاربه كاملين، واساسا المعنيين بالامر سواء في الطبقه الوسطى او الطبقات الشعبيه، الدعوه واضحه وصريحه للناس باش تنزل للشارع تدافع على راسها. الناس اليوم محتاجين اننا هذاك الاحتجاج وذاك الغضب اللي كيعبروا عليه المغاربه في المواقع ديال التواصل، محتاجين اننا ننزلوه للشارع، محتاجين انه ما يبقاش افتراضي، كاين غضب كملموس، كنلمسوه كاملين وكنلمسوا الجميع، ولكنه غضب فقط في المواقع. هذا الغضب في المواقع هو مقدمه. احنا هذا الغضب هذا احنا مسجلينه وكنقولوا مزيان الناس كتعبر على الغضب ديالها في واحد العديد من المواقع، ولكن هذا خص واحد الانتقال، واحد النقله ديال هذا الغضب هذا ينتقل للشارع ويتم التعبير عليه بشكل ميداني بشكل غير مسبوق. احنا كان نراهن على انه تكون المسيره اللي غادي تكون في الدار البيضاء او في الرباط تكون مسيره بالمئات الالاف، لما لا مسيره مليونيه، باش يمكن فعلا يبان بانه الناس شاعره واعيه
بالمخاطر اللي كتهددها في القوت اليومي فعلا هذا السؤال مطروح على المغاربه كاملين، وتطرح حتى في المؤسسات، بعض المؤسسات بحال البرلمان. فيظهر انه بعد سنه من تحمل المسؤوليه بالنسبه لهذه الحكومه اللي ديال الاغلبيه مكونه واغلبيه مريحه مكونه من 3 ديال الاحزاب من الاحرار والبام والاستقلال، يظهر انه النتيجه ما زالت تراوح الصفر. النتيجه ما كاينش نتيجه عمليا، كاين وعود، كاين شعارات، كاين كلام، ولكن شي حاجه ملموسه اللي يمكن يطمئنوا لها المغاربه مازال ما كاينش. حنا بامانه وبصدق كنقولوا لا ما كاينش هناك اي نتيجه اللي يمكن تخلي انه الناس يراهنوا على انه ربما الخير في داكشي اللي جاي في المستقبل. النهار الاول كيبان باين من صباحو كي تيقولوا المغاربه. هذه سنه دابا ديال التدبير، انتظروا الناس ديك 100 يوم، انتظرنا ماشي غير 200 يوم، 365 يوم، يعني سنه، ولكن لم تظهر هناك نتائج اللي ملموسه اللي لا على المستوى الاقتصادي ولا على المستوى الاجتماعي. بل اخطر من ذلك هو حتى الرهان اللي حاولت ترهن هذه الحكومه هذه ديال انها تدعي لنفسها بانها فتحت حوار مع الحركه النقابيه، الحوار الاجتماعي. حتى هذاك الحوار بالنتائج اللي عطاه في 30 ابريل الماضي مع الاسف الشديد لم يتم الالتزام بها ولم يتم احترامها، وهذا الشيء كيزيد يأجج الغضب اللي كاين، وكيزيد يزكي هذا الجواب اللي قلت لك في البدايه بانه احنا ما مطمئنينش للنتائج التدبير ديال هذه الحكومه هذه والعمل ديالها خلال هذه السنه الاولى. الى بنينا احنا كاملين كمتتبعين، وخصوصا انتم الناس ديال الاعلام، الى بنينا على ما نراقبه وما نرصده من غضب على المستوى المواقع، هذه مؤشرات تفيد بانه اي دعوه للاحتجاج، خصوصا دعوه ديال الاحتجاج من طرف جهه معنيه اللي هي الجبهه الاجتماعيه. والجبهه الاجتماعيه بالمناسبه فيها العديد من القوى السياسيه، فيها العديد من النقابات، فيها العديد من جمعيات المجتمع المدني. اذا هي تمثل المجتمع او تمثل عينه مهمه من المجتمع ديال المجتمع المغربي. فاحنا نتطلع لان تكون مسيره قويه وتترجم حقيقه هذاك الغضب اللي كنلمسوه كاملين في المواقع ديال التواصل. في جميع الاحوال احنا متفائلين انها تكون مسيره قويه ومسيره فيها حضور، ومسيره غادي احنا ما بغيناش نستبقوا الاحداث ونقولوا كيفاش غتتعامل معنا السلطات. في جميع الاحوال ستكون مسيره في الميدان في الشارع، ولكل حديث حديث. احنا انا قلت لك هذا جزء من السؤال السابق والجواب السابق اللي قلت لك فيما يتعلق بالحصيله ديال الحكومه. هذه الحكومه هذه فعلا لعبات هذه الورقه هذه ديال انها هي فتحت الحوار، على خلاف الحكومات السابقه ديال 10 سنين الاخيره ديال بن كيران ولا ديال العثماني. فلعبت على وظفت هذه الورقه ديال انها هي تحاور، وفعلا جلسات كتحاور مع النقابات، لكن العبره بالنتائج والعبره بالخواتيم كما تيتقال. الحوار خصو يكون مفضي للتعاقدات، والتعاقدات يجب ان تنفذ، والالتزامات يجب ان تنفذ، ان تحترم. الحكومه في اول اختبار التزمت مع الحركه النقابيه في 30 ابريل الماضي 2022، التزمت بالزياده في الاجور، والتزمت بالتخفيض في حقيقي ديال الضريبه على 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 على, على الدخل. هاد جوج ديال الالتزامات الكبرى ما احترمتهمش، وبالتالي فقدات المصداقيه ديال تكاد تفقد ما تبقى من المصداقيه ديال الحوار. هذا الاختبار وهذه التجربه اللي عشنا كمغاربه فيما يتعلق بالحوار الاجتماعي ما بين الحكومه والنقابات العماليه الاكثر تمثيليه، هذه التجربه اللي عشنا فيها التزامات واضحه هي اللي خلات النقابات توقع على الاتفاق ديال 30 ابريل. التزام واضح ديال الزياده في الاجور، التزام واضح ديال التخفيض ديال الضريبه على الدخل. هاد الالتزامات بجوج لم تحترمهم الحكومه، وبالتالي هذا اول اختبار اللي نعتبره بانه سقطت فيه الحكومه. وبالتالي الحكومه حتى ديك الورقه اللي بغات تستثمرها وتوظفها لصالحها ديال ان هي كتحاور على خلاف الحكومات السابقه، هذه الورقه هذه مع الاسف سقطت من يدها، والان هي تفرغ ما كانت تسوق له كانجاز تفرغه من محتواه. هو اذا كان المغاربه بشكل عام متضررين من الغلاء ومن ارتفاع الاسعار، فبعض بعض الفئات بحال سيارة الأجرة
اعتقد انهم متضررين مرتين، اكثر من مره يعني. لان اولا هما كيشتغلوا بالمحروقات، كيشتغلوا بالمازوت والبنزين، وكذلك هما كيأديو الثمن ديال الغلاء اللي في المشتريات كلها، المشتريات والمبيعات والخدمات اللي كيكتووا بالغلاء ديالها وبالاسعار ديالها المغاربه ككل. فاذا اذا كانت شي فئه معنيه بالدرجه الاولى بانها خصها تخرج وتحتج في الشارع، هما السائقي وهما الفئه ديال اصحاب سيارات الاجره، سواء الصغيره او الكبيره، وكذلك عموما الناس اللي كيشتغلوا في النقل، كذلك حتى لي كاميونور، حتى الناس ديال النقل الطرقي كذلك هم من اكبر المتضررين كذلك في هذا السياق اللي كتعيشوا بلادنا، وفي هذا السياق ديال هذا الغلاء ديال المحروقات بالدرجه الاولى. هو شوف هذا لو نبنيو على الاصداء اللي كتوصلنا واللي كنعيشوها يوميا، وحنا عايشين في هذا المجتمع. حنا ماشي كنجيو نسمعوا لشي وحدين كيحكيو لنا على هذا المجتمع، حنا في قلب هذا المجتمع، كنعيشوا النبض ديال المجتمع في ملي كتركب في سياره الاجره، ولا غادي في السوق كتقدى، ولا في العمل مع الزملاء ولا كذا. حنا في قلب هذا المجتمع، وكنلمسوا وكنشعروا يوميا بالنبض اللي كاين في الشارع. الا بنينا على ردود الفعل اللي كاينه، وعلى على التشكي اللي كيتشكاو الناس فإما في الواقع، وإما كذلك كما قلت في البداية على مستوى مواقع التواصل الاجتماعي، إلا بنينا على هذا الشيء غنقولوا بأنه فعلا كيقولوا المغاربة السكين وصل العظم، يعني الأمور وصلت لواحد الحد لا يطاق وتهدد وتنذر بشكل أدق، تنذر بأنه الاحتجاجات يمكن تنطلق في البلاد، حتى واحد ما يمكن له يتحكم ويعرف المدى ديالها وفين غادي توصل هذه الاحتجاجات. كنتصور بانه الغضب عارم في المجتمع المغربي، الغضب كيشمل بالخصوص الطبقات الوسطى والطبقات عموم الطبقات الشعبيه، وربما كينتظر فقط تلك الشراره اللي يمكن تلهب الاحتجاج وتخليه يعم في المغرب ككل. حنا كنعتبروا بانه هذا الشكل من الاشكال ديال رد الفعل وديال المواجهه في حقها، وديال المقاومه ديال المجتمع المغربي وديال القوى ديالو والفئات ديالو مشروعه، عندها كل المشروعيه وكل الشرعيه، لان بسبب ما يعانيه الانسان المغربي اليوم من معاناه في القوت ديالو اليومي، في جيبو، في الاسواق، في وسائل النقل الى غير ذلك. نحن المغاربه يعانون الامرين، الاغلبيه ديالهم الساحقه، وبالتالي شيء طبيعي تكون هناك ردود فعل، وكاين هذا ردود فعل، وكاين هذا التشكي، هذاك التغذيه الراجعه، هذاك الفيدباك اللي كنلمسوه يوميا داخل المجتمع، حقيقه كاين، وكاين كذلك كاين في الواقع، وكاين على المستوى الافتراضي في المواقع ديال التواصل. كنتمنى انه الحلقه اللي باقا ناقصه هي كيفاش يمكن هذا الشيء يتحول فعلا لاحتجاج منظم، اللي يمكن له يضغط ويخلي ان الحكومه والدوله المغربيه تراجع على داك الشيء اللي غاديه فيه، حمايه العديد من الفئات ديال الشعب المغربي اللي غدا غادي تأدي الثمن. كل جوابا على هذا السؤال، كل الاحتمالات وارد انهم يركبوا راسهم، هما تيشوفوا هذا الشيء وما ذلك ما يسمعوش وما يعتبروش، ان لا تعتبر الحكومه ولا الدوله المغربيه اللي وراء الحكومه لا تعتبر هذا الغليان وهذا الغضب اللي كاين. هذا خيار، هذه فرضيه كاينه، ولكن الفرضيه الثانيه هي اللي كنراهنوا عليها. حنا نراهن على انه الاحتجاج ديالنا قد ما كان قوي، قد ما كان بحجم كبير وقوي، وقد ما كانت مسيرات واحتجاجات، كنراهن على انه الدوله المغربيه والحكومه ديال المغربيه غادي تراجع على مجموعه من التدابير اللي كيبان انها مقدمه عليها، مجموعه ديال التدابير اللي غادي تزيد تفقر كما قلنا الدرجه الاولى الطبقه الوسطى، وغادي تزيد تفقر كذلك الفقراء اصلا، باعتبار انه ما غيكفيهمش حتى ذاك الدعم. الا افترضنا ذاك الدعم المباشر اللي كيتقال، الا افترضنا انه الدوله المغربيه غادي تنجح في انها تضبط فعلا اللوائح ديال المحتاجين لهذا الدعم المباشر، ما غاديش هذاك الدعم لن يفي بالغرض، ولن يمتص كل المستويات ديال الغلاء الرهيب اللي وصلنا ليه، واللي كما قلنا في البدايه وصلنا لواحد المستوى ديال الاسعار غير مسبوق، ما عمره كان. غير ناخذوا غير المحروقات تكاد اليوم تصل ل 20 درهم اللتر،
وإلا ما وصلتهاش هي غاديه في هذا الاتجاه، تتجه نحو 21 درهم. هذا الشيء عمره ما كان في التاريخ، ما عمره كان ما عمرنا عشناه. وفترات اللي كان فيها، حتى الفترات اللي كان فيها البرميل ديال البترول كان وصل حتى ل 130 140 دولار على الصعيد العالمي. اليوم البرميل اقل من 100، ومع ذلك حنا وصلنا لهذه الاثمان هذه بسبب هذاك القرار المجحف واللا شعبي غير الشعبي اللي خداه بن كيران ديال تحرير الاسعار ديال المحروقات. انا القضيه ديال المواطن عاجبو الحال، زعما حتى الا كانت الحكومه تعتقد ماشي في موقع التواصل في الواقع، في واقع الواقع في الحق ابلغ وافيد لنا اننا نتصنتوا ونسمعوا لا حنا ولا الحكومه الواقع. انا كنظن في الواقع الميداني، في الاسواق، في وسائل النقل، ملي كتركب مع الناس الى غير ذلك، في العمل، الزملاء، الناس اللي خدامين معك في الخدمه، ملي كتسمع اليوم هذا الواقع، هذا هو الواقع. ملي كتسمع ما